السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في فيديو تاعنا اليوم. مرحبا بكم في وصفات وتدابير المسيلية. هذه القناة رايحة نشارك معكم وصفات شرقية ولا وصفات المسيلية، سيرتو الوصفات التقليدية، منهم سلطة المهرز، شخشوختنا، بربوشتنا، وش نقول لكم. يعني تابعوني وان شاء الله رايحة القناة تستفادوا منها. واول حاجة قبل ما نبداوها لا فيديو نتاعنا، اكيد نصلوا ونسلموا على حبيبنا وشفينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. والوصفة تاعنا تاع نهار اليوم هي الكروكي راح نجيكم بوصفة بزاف ناجحة 1000%، واكيد من اول تجربة رايحة تنجح لك. فقط ركزي معايا وما تنسيش حتى حاجة من اللي درتهم انايا، سجليهم في ورقة. واكيد كما قلت لك الوصفة ناجحة وبكمية. وش نقول لكم، يعني هنايا 5 بيضات قطعت لي كمية وش نقول لكم تاع 3 ايام تقريبا. المهم درت 3 بلاطوات، والكروكي تاعي جاه هشيش مفخفخ بنين، وش نقول لكم قطن، يعني يذوب الفم، يذوب اليد قبل الفم. صدقوني يعني وصفة كما قلت لكم ناجحة. هنايا وش عندنا يا البنات؟ عندنا 5 بيضات، عندنا كيس سكر، كيس زيت، مغرفة تاع لافاني، قرصة تاع الملح، وزوج ساشية تاع الخميرة لا لوفيغ، يعني خميرة تاع الحلوى ولا خميرة الكاطو. وعندنا الفرينة على حساب باش يعني على حساب العجينة تاعنا أتلم، ما تكونش يعني يابسة وما تكونش طرية، تكون مليحة يا البنات. فوالا هنايا يكون البيض نتاعي يكون بدرجة حرارة المطبخ، ما يكونش في الفريجيدير. خرجيه يعني قبل بنص ساعة ولا ديريه في ماء دافي 5 دقائق ولا 10 دقائق، وخدمي به عادي جدا. هذا بالنسبة لي تعود هكذا تنفحلي على وصفهم. بعد مع الاخر تلقى البيض في الفريجيدير وبارد وتخاف انه الوصفه نتاعها ما تنجحش. انا هذه هي ديما هكذا كي نكون غاصبه ولا ويكون البيض في الفريجيدير، نخرجه ونديره في ماء دافي، ومن بعد 5 دقائق ولا 10 دقائق ونخدم به عادي. والحمد لله يعني الوصفات كامل يعني ينجحوا لي من اول استعمال. كما قلت لكم هذا الكروكي يجي بزاف بنين هشيش ويجي زاكي. كما نعرفوا باللي يعني ديما الواحد يكون حاير في قهوة العصر، ولا يحب يدير حاجات يكونوا اقتصاديين ويشدوا له يعني مدة، على الأقل يشدوا لك يومين 3 أيام، ماشي كيما المسكوتشو ولا حاجات يكونوا خفاف. راكي كل مرة لازم تديري حلوى. وهذا من بين الحلويات اللي أنا ديما بازي عليهم، سيرتو كيف الفترة نتاع وليداتي كيكونوا يقراو. يعني نتهنى من ناحية القوتي، من ناحية كي يجوا وقت كي يسرحوا من القرايه ولا الصباح. المهم يعني نحب ندير هذه الوصفات اللي يشدوا لي مده ونكون متهنيه من ناحيه الحاجه كيما هكذا، من ناحيه القوتي كيما قلت لكم، ولا يجيك ضيف على لا ولا. المهم فوالا هنايا درت 5 بيضات يا البنات، قرصة ملح ومغرفة تاع لافاني وكاس سكر. ضربتهم بالباتر حتى تضعف لي الخليط نتاعي وبياض لي، يعني السكر تخلط مع البيض كيما الجينواز. شتو الجينواز كي تعودوا تطلعوا فيها هكذاك نفس الطريقة. البيض مع السكر كما قلت لكم واللافاني وقرصة تاع الملح. بعد ما يبيض لي الخليط ويتضاعف لي نبدا نضيف في الزيت بالعقل، يعني بدرجات، بشوي حتى نتكملي. فوالا وتقعدي تطلعي بالباتور، ومن بعد ما تكملي كي تكملي الزيت نتاعك واللي ديري دركي الفرينه. هنايا نديرو الفرينه تقريبا كاس، نغربلوه من الاحسن تكون فرينه مغربله. وديري هذه الطريقه يجي كل حاجه يجيك خفيف الكروكي نتاعك. يعني نحاولوا انه النواشف هذو كامل انه نغربلوهم. هنايا الخميره مع الغصبه وكلش يعني ما غربلتهاش. المهم هنايا درت 2 باكيات تاع خميره. فوالا وهنايا السر الكروكي نتاعك باش يجي خفيف وهشيش ومقطن، ديروا 2 مغارف بومبي تاع انشا.
ولا مايزينا. نحاول نعطيكم الوصفة كاملة. درت 5 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، مغرفة تاع لافاني، قرصة تاع الملح وكاس سكر. ضربتهم بالباتورة مليح مليح حتى اطلع لي الخليط وبياض لي فوالا. وهنايا قعدت ندير في الزيت غير بشوية حتى كملت. الزيت هو كاس، ومن بعد ما كملت الزيت نروح للخميرة والفرينة والمايزينا، يعني النواشف هذو كامل نخلطهم مع بعضهم. الفرينة نغربلها، الخميرة ومام المايزينا نديرهم مع بعضهم. ضربة الأولى درت كاس فرينة ودرت زوج باكيات خميرة تاع الكاطو، خميرة نوارة، وزوج مغارف بومبي تاع نشا. ونخلط كيما قلت لكم الكروكي ولا اي حاجة على حسب الفرينة نتاعكم. كل ما تكون الفرينة مليحة كل ما تعطيكم نتيجة مليحة فوالا. هنايا بعد ما طيبتو يعني اسمحوا لي كان المقطع هذاك اللي كنت ندير في الفرينة بشوية ونعجن وندير في الديبول هكذا كامل تمحالي. ما فهمتش، كنت نصور وما فهمتش هذاك المقطع وين راح. المهم بعد ما طيبته يعني درت بولات هكذا صغار وحليتهم بيدي هكذا. بعد ما طاب يعني دهنته من الفوق، ما دهنتوش بالبيض، دهنته غير بالحليب يا البنات. ومن بعد ما طاب لي يعني على درجة 180 درجة من التحت، شعلت عليه من الفوق حمار لي. ومن بعدها درت له شيكولا من الفوق مع شويه نتاع الكاوكاو. وشوفوا الكروكي تاعي كيفاش جا، شوفوا يا البنات جاه هشيش بنين. وش نقول لكم شهيتكم بالجنه. نتمنى تجربوه، يعني وصفه ناجحه واقتصاديه، يعني ما فيش حاجات يعني مكلفه والله، حاجات يعني متواجده في الدار. وشوفوا يعني الله يبارك قطع لي 3 بلاطوات. هذاك البلاطو الاول اللي نحيته حطيته في الطبسي ولا في لاسيات، وهذا البلاطو الثاني، والبلاطو الثالث اللي راه في الفور يطيب. يعني نص درته بالشيكولا تاع والكاوكاو، ونص خليته هكذاك بفرميسال ملونه. وصدقوني يعني وصفه بزاف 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 بنينه. جربوها وتهناو هكذا. ديروها لمده 3 ايام ولا 4 ايام وانتم متهنيين، ما تخموا ما والو. ننصحكم تجربوه مرة ثانية. وإن شاء الله هذا الفيديو كان خفيف ظريف على قلوبكم وعجبتكم الوصفة. وما تنساوش تبارطاجيو لاشين نتاعي لحباباتكم صحاباتكم والعائلة الكريمة. واللي حابة ولا حيرة وش دير قهوة العصر، ابعثي لهذا الفيديو هكذا باش تكون يعني تدي فكرة وتجربها، وإن شاء الله رايحة تنال اعجابكم. ما تنسوش انكم ديروا جيم، تدعموا قناتي وهكذا باش نفيدكم ونجيبكم غير بالوصفات الاقتصاديه والوصفات المسيليه اللي بزاف بزاف يقولوا لي شخشوخه المسيله، بربوشه المسيله، ماكلتكم هايله. ان شاء الله باذن الرحمن ربي يقدرني ان شاء الله ونجيكم غير بالوصفات الشابه. وش تحوسوا خلوا لي في الكومنتات. في امان الله، سلام.